بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين
أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين
أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين
أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف
ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب
ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني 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 توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا عليم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حميم عين سين قاف نون ألف لام ميم صاد حميم ياسين كافها يا عين صاد قاف آمين بسم الله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب وبد الآبدين ودهر الداهرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.